الحمد لله، التمر كثير جدا هذا العام. مهما كان كثيرا لن نترك تمرة فوق نخلة. يعجبني إصرارك، فلتلحق بي إلى الأعلى. انتظر يا فارس، لماذا لا تربط حبلا مثلنا؟ لا أحتاج إلى حبل، فأنا متسلق بارع ولن أسقط أبدا. شفاك الله يا فارس، لقد كانت قفزة رائعة، ولكن كان يجب أن تكون أطول قليلا. لا تقلد الطيور مرة ثانية. هذه الزهور من أجلك، أتمنى أن تمشي على قدميك سريعا. وهذا التاج لك، فأنت البطل الذي تستحقه. أشكركم جميعا، أنتم أصدقاء رائعون. ولأننا أصدقاء رائعون لن نتركك وحدك أبدا. نعم، سوف نكون جميعا في خدمتك إلى أن تمشي على قدميك مرة أخرى. معذرة يا فارس، لن أستطيع أن أزورك كثيرا، فأنا مشغولة جدا في نقل التمور من البستان إلى القرية. لا بأس يا كحيلة، يكفي ما تقومين به من عمل شاق. لقد اخترت هذا العمل كي أحافظ على رشاقتي. أما أنا فسوف أجعلك تمل من وجودي. وأنا أيضا. أنتم أجمل أصدقاء.